السلام عليكم البنات، كي دايرين؟ لاباس عليكم؟ هانيين؟ كنتمنى انكم تكونوا كلكم بخير وعلى خير ان شاء الله يا ربي. البنات، انا بغيت نشارك معكم واحد الحلوه بغيت نصايبها هكا للدار الوليدات، يعني الكاوكاو بالشكلاط. انا غنقدمها معكم ان شاء الله. المهم كنقول لكم اللي اول مره داخله القناه ديالي ديال افكار فاطمه، ما تنساش دير ليا جيم واشتراك وكومنتير وخليكم معايا. المهم البنات، هنايا عندي هنا كيلو ديال الكاوكاو محمرته في المقله وطحنته بالقشره ديالو. النص حيدت القشره والنص خليته هكا بالقشور ديالو. هذا داك الكاوكاو البلدي البنات، نقرب لكم. وهنا عندي العسل اللي ديجا شاركته معكم صايبته. دونك عندي هنا العسل منسم بالقرفه، يعني ما غنديرش هنا القرفه. بالنسبه للبنات اللي كيديروا العسل عادي، دير شي معلقه صغيره ديال القرفه في كاوكاو، على حسب اللي كتعجبها النسمه ديال القرفه في هذه الحلوه ديال الشكلاط. هذه الحلوه اللي كدير، يعني بغيتي ديريها رخامه، بغيتي ديريها في قويطات، يعني كل سيده شنو كيعجبها. هنا البنات الشكلاط يلا كندوب فيه الشكلاط. هنا درت معاه شويه الحليب. اللي بغا دير الزيت. انا هنا غنديرو عاوتاني فحم المريم باش يذوب ليا. هنا درتو فحم المريم الشكلاط يذوب ليا. هنا دابا شنو غادي ندير؟ سمحوا لي واحد الدقيقه. المهم البنات سمحوا لي، كنت طارقه الفيديو كنصايب الكاميرا باش يبان لكم. هنايا كما قلت لكم كاوكاو. دابا غادي بسم الله غندير فيه العسل. ديجا شاركت معكم. بسم الله على حسب الخليط البنات. انا هذه كتهز ليا اطرو، دونك فيها اطرو قل كويس ديال العنبه. هذه الحلوه البنات راه كاع الوليدات كتعجبهم تقريبا، كتجي زوينه. تجي بحال هكا معلكه. المهم البنات، هنايا كيما قلت لكم عندي هنا الشكلاط كندوب فيه. ها هو دايره مع شويه ديال الحليب. بالنسبه للبنات اللي كتبغى دير فيه طريف ديال الزبده اولا الزيت، انا كندير فيه شويه الحليب. هنا البنات غنهز واحد السلوفان، واحد الميكا ديال الثلاجه قطعتها. غادي نكرس عليها هاد الكاوكاو هذا. بسم الله. بسم الله. الصق غنبقاو معاه بشويه نسرحو في هذا البلاطو. سمحوا لي انا غنمشي نغير واحد السلوفان اخر.
باش ما يبقاش يتلصق لي في يدي. ملي كيتلصق كيزمع ملي كيتسالي. المهم بقاو معايا تشوفوا مراحل دقه بدقه. المهم البنات هنايا مشيت قطعت ميكا اخرى قديتها باش نبقى ندرس بها باش ما يبقاش يتلصق لي في يدي. بسم الله. هو الا عندكم المدلك حسنا، انا عندي غير ما عرفتش فين حطيتو البنات، فين حطوه ليا الدراري. الا عندكم المدلك راه حسن كتصلحوه به حسن. كتجي ساهله في التقراصه البنات، يعني بحال كتقرصي الخبز. المهم البنات كتجي بحال هكايا. كدوزي على يديك باش ما يبقاوش دوك الصبيعات باش قرصتي باش كتجي مسرحه. المهم البنات كتجي بحال هكايا. كنحيدو ديك البلاستيكات الفوقانيه بحال هكا البنات. كتجي بحال هكا. كتجيبي داك الشكلاط اللي ديجا دوبنا، نقرب لكم الشكلاط البنات. كديري بسم الله. كتبقاي غادا مع الشكلاط بشويه. بقاي غادا تسلحي داك الشكلاط بحال هكا. ها هو راه دغيا كينشف. من بعد ما نسرحو غندخلو الثلاجه باش يكرم ليا، باش نقلبها ان شاء الله. ندير التسبكه اخرى في الجهه الاخرى. صافي البنات كنرد داك الشكل كما مريم باش نصايح لينا. كنطفيو عليه البوطه. دابا هادي البنات غادي نديرو في الثلاجه تيبرد ونرجع معكم. المهم البنات
كيف ما كتشوفوا دابا جبتها هي جمدات بردات هي ديك الشكلاط. انا غنقلبها دابا، غنعاود نهز هاد السلوفانه البنات اللي ديجا كرست بها وغادي نقلبها بها. بسم الله. بحال هكا البنات. بحال هكا تنحيدو ديك السلوفان اللي ديجا فرشنا في البلاطو البنات. غنهزو داك الشكلاط بحال هذا البنات. الشكلاط الابيض ذوبته هنايا مع شويه الحليب. وهنا البنات الشكلاط بحال سخنتو. ها هكا يا البنات حلوه ديال الرخامه البنات، راه كلكم تبارك الله كتعرفوا ليها، غير انا بغيت نشارك معكم وصافي. تبارك الله راكم كلكم حادقات. كنبقاو نسرحو داك الشكلاط بحال هكا بشويه. نزربو عليه حمضيه تيكرم. داك الشكلاط الابيض هو دابا ندير ليا شويه، نزيدو شويه الحليب. نزيد الحليب البنات. صافي كتشدو هاد الشكلاط الابيض هذا. بسم الله. نديرو بيه هكا خطوط. دغيا كيجمد، راكم عارفين الشكلاط ديما تزربالي. انا ولادي كيحماقوا على الشكلاط اصلا. وليدات سبحان الله العظيم الشكلاط حنا اللي كبر كيعجبنا الشكلاط، يعني شي حاجه فيها الشكلاط راه كتكال ما كتبقاش. المهم البنات بحال هكا كتبقاي غادا بواحد الميس هكا. انتي غادا وانتي جايه، وانتي غادا وانتي جايه. المهم البنات بحال هكا نتوما كيف ما كتشوفوا. نتمنى هذا الفيديو هذا تستافدوا منه ويعجبكم.
كتشوفوا هاد الحلوه هادي كيفاش جات. شوفوا واش كتبان لكم مزيانه البنات، راه كتجي زوينه هاد الرخام هادي. المهم البنات دابا خليها تبرد، ولا من احسن نرجعها للمجمد باش دغيا تبرد لي باش نقطعها نشاركها، نزيد نشاركها معكم نوريكم كيفاش نقطعها. انا غنديرها هانتوما البنات، انا غنديرها دابا في المجمد وغادي المهم بقاو معايا. المهم البنات انا دابا غنجبدها، نجبد ديك الحلوه. ها هي دابا بردات، بسم الله. كيف ما كتشوفوا هي بردات. دابا غنقطعوها. بسم الله. نحيدو هاد الجنيبات هادو، الموس خصو يكون ماضي. هاد الجنيبات غنحيدوهم. نقلبو هادي بحال هكا البنات العسل، نقلبو ونبقاو نقطعو. نحيدو هاد الجنيبات بعدا بحال هكا. نحيدو هاد الجنب تا هويا. المهم البنات بالنسبه لي عندها القويطات انا ما عنديش بزاف، عندي شي حاجه قليله هنايا نسيت مشيتهم. المهم عندي هادو ديال طايرين من البنك ما غيخدموش ليا، ما غنستعملهمش. غادي نديرها في الطبسيل، تنديرها في الطاسون من بعد نديرها في الثلاجه لحقاش ديال الشكلاط كتذوب.
خصكم تجربوا في التقطاع البنات لحقاش مع الشكلاط كيذوب. يدينا ديجا كتكون سخونه مع الشكلاط غير كيذوب. المهم ما نطولش عليكم، انا غادي نقطعها بهذا الشكل هذا بهذه الطريقه وغادي نوريكم الشكل النهائي. بقاو معايا. المهم البنات انا كملتها في التقطاع. دابا غادي نديرها في السكر باش نديرها في الثلاجه حيت مع الشكلاط كتذوب وما دايراش القويرطات، نسيت ما شريتهم، تحملنا باقيين عندي. نستفوها بحال هكا في الطاسه. وقت ما بغينا نحطو من النهار نحطوها وهي بارده. ها هي قطعتها كامله. دابا غنستفها في السكر هادي. المهم هي راه كما كتشوفوا ما كتكون لا غليظه ولا رقيقه. المهم انا غنستفها كامله في الطاسه ونوريكم. المهم البنات هانتوما انا قطعتها كامله، درتها في الطاسه كامله. دابا غنخليها في الثلاجه، غنديرها في الثلاجه لحقاش كتذوب. وهادو اللي شايطين نديرهم هكا في الطبيسه نعطيهم الدراري ياكلوهم كيحماقوا على هاد الخامه هادي. هاد الحلوه ديال الخامه كيحماقوا عليها بالشكلاط. وصافي البنات هذه هي الحلوه ديالنا اللي شاركت معكم. هادو غنسحن لنا عندي دوك القويطات الطوال، عندي غير هاد الضيني ديجا درت بهم الحلوه ديال العيد ما قدامينش ليا. غنخليهم ان شاء الله كنعاود ندير شي حلوه ديك الدايره ونشاركها معكم. قلت لك خصني ضروري نمشي لديك القويطات باش نعاود ندير فيها ديك الحلوه. وهذا هو الفيديو ديال اليوم البنات. المهم اختكم فاطمه مشعكه شعري كيفاش جاي. الكاميرا معتمله هذيك اللي كنحط عليها. المهم البنات شاركت معكم الحلوه ديالي. ما تنساوش انكم تشتركوا في القناه ديالي، وكنشكر المتابعين بالنسبه للبنات والولاد كنشكرهم بزاف، وكنقول لكم زيدوا دعموني باش نزيد نعطيكم اكثر. ان شاء الله كاينه مفاجاه اخرى جايه في الطريق، نخليها لكم مفاجاه بلا ما نحرق المراحل. يلا بسلام عليكم، كنبغيكم وكنحماق عليكم بزاف بزاف بزاف. هانتوما اختكم راه مشعكه. شوف كينوضوا ليا هاد الزغيبات هادو من هنا من هنا بحال شي بنيته صغيره يلا كتنوض الشعر. هانتوما المهم بنادم مراهق. يلا البنات بسلام عليكم.